صحي على حالك يا هيفا وهبه. عيب، مارلين مونرو عملوها بامريكا، عملوا لها تمثيل وحاطين مبينينها، هيك بدك تكوني بشخير الموت؟ بريجيت باردو اجمل منك بلا عمليات تجميل ونفخ وشفط ولفط، قعدت مع الحيوانات. الحيوان ارحم، هيدا رمز المسيح خلق مع الحيوانات لانهم ارحم من هيك بشر مثلنا. حطوا دمار شامل بكل حفاضات الصغار والكبار، وخبرتكم ليش سموها Always. بشكر للنشر هلا عم ينشر، النشر مهم عنا على هالمحطة، بس ما عنده حل، ما حدا عنده حل إلا صرميتي أتحداكم فيها. يلي حاكم هالكرة الأرضية بالمال وبالمصاري قال لي ما بستاهل إجرك وصرميتك، 10 مليار أول دفعة، اعملي حلم بيي. بيك واحد منهم وكل حكام أمة العرب وشرق وغرب، بس نحن صرنا مكب لهالأمة. ننتبه بقى، wake up يا عرب، كل واحد يقول الحق علي وأنا الغلطان. تلفنولي في إذاعة ما أدري إيش اسمها، ميلودي مدري شو، في إذاعة ميلودي، تلفن لي الميلودي قال لي الناس بدها تكرمك، قلت له مينك يا خرا تتكرمني؟ سبيته وشرقته. قال لي الناس عم بتكرمك، قلت له ما في ناس تتكرم ناس، الله كرمني وسكن فينا، wake up. فيعطيني شقفة خشبة مثل ما بيعطوها لهالناس، بتعطي خشبة للواوا وبتعطي خشبة يعار العالم ما عريضة. كيف تتكرمي من بعد هيفا وهبة؟ wake up بقى. مش هيك اوباما قال له شيلونا العرب، هو مش احسن، ما بيستاهل صرميته. فاذا wake up، وقت الله كرمنا ما بقى حدا يكرمنا. انا معلمي رفض جائزة نوبل، قال لهم هيدي جائزة منحطة لأهل الانحطاط، اجت من المفجرات والمخدرات. كيف مات ألفريد نوبل؟ ماسك الحديد ويبكي دخيلكم أنا عملت ذرة. يلي بيتكرم هو اللي الله سكت فيه. ما أنا إلا بشر مثلكم محمد، أمي مثل أمكم تاكل لحم قديد. وهيك المسيح أتيت لأنك أنت مسيح آخر. وبوذا قال لهم ما تعملوا مني تماثيل وما تعبدوني. ميتشيكوشي منعزل وحده، قالوا له إذا بتجي مريم نور على أمريكا صعب نخليها تفوت وفيها بقى تدفع كل ما فت وطلعت 60,000 دولار. لا بدي أمريكا ولا بدي إياكم. نعم أنا عشت مع بندر بن سلطان، ولو ما مرته ما معي حق تاكسي تأجي على البيت. شو عم تعملي يا هيفا أنت وبندر؟ أنتوا عرفتوا إنه هالمرة عندها اللمسة. كيف فيك تنام أحمد زكي اليماني؟ حطيت إيدي عليه قال لي كل شيء بروح على مكة ما صارت معي، أعطاني فردة صرمية. تسترجوا تحطوا حقيقة ما بقى عندكم إياها، صرتوا عميان. أول ما طلعت على هالأمة العربية طلعت على الجزيرة، سكروا كل الأبواب، طلعت على الجزيرة. خضت الأمة العربية هالمرة، قالوا حطوها على الجزيرة، مين أشهر 100 شخص؟ مريم نور و199 رجال، أوديك أموات. صاروا يعزموني هيك ويعطوني مدري شو هيدا تكريم، كبوا بالزبالة. ومرة قدام حاكم كبير أخذتهم كبيته، اسمك؟ قلت له أنت مرتك شو اسمها؟ شلي شيخة وميخة وكلها. هيك عملنا، كل ما اجت حقيقة عم نعمل فيها هيك، بس مين بيموت؟ ما بيصح من الصحيح. أنا ما برد على التليفون، بده يتبهدل يتلفن لي 01 33 33 10. إذا بتسأل جسد بسكر، إذا بتسأل بحبك كثير أنا بسكر، ما فيهم المجاملات. إذا بتسأل شي عم بيصير معك هيك بسكر. أنا بعتوا لي بريد mariam@mariamnoor.com، ما يكون في مجاملات، ما يكون فيها short and sharp، بس يكون طويل كله. خير الكلام ما قل ودل. فوتوا بقى بالمقامات السبعة إلى 72 ما فوق، موجودين بكل الوجود، بكل طفل، بكل شجرة، بكل إنسان. حطوا هالعلم أبدان وأديان بكل المدارس. بأمة العرب ما في ولا عالم أبدا. إجا أيوب بعت لي مكتوب إيميل، قال لي ما حدا رح يعرفك يا مريم، عطر أعمالك ما حدا بقى عم بيشم إلا 100,000 دولار اشتريت. بعدكم هيك من زمان كانوا يشتروا العبيد، وطلعت أغنية Amazing Grace، I was blind now I can see, I was dead now I'm alive. بعدنا عم نبيع بعضنا، عم نبيع أولادنا، نحطهم بالجامعات سيلوليرو سوليديرو سيلوليرو ميلوليرو. لا تملكه حتى تنفقه. ما تناموا على دين، دينار دين نار، ماديا ومعنويا. قد أهلي ما بيسبوني، أخوتي وبنتي ومدن، هالقد بيفهموا. منك أرمنية، منك مسيحية، شرقوطة. خبرتكم بعرسها لروزي اللي هي إنه بنتي طلعت من رحمي، قالت لي ما بدنا شرائط بالعرس، بس المصاري أخذته واللي بدها إياه من البيت قشته. وهي دكتورة وهو دكتور، دكتور. خلاص الإنسان اللي حامل لقبه ماشي. يوم الخطر على اللي عنده الفطرة، وأنا منه. عندنا العلم بيزيد بالتعلم. محمد كيلاني بالعرب يمكن ما في 20 واحد، بس شرق وغرب في كتير. شفتوا شو عم بيعملوا هلأ بأوباما؟ خلص في انتفاضة، لا تقعد على الكرسي، أية الكرسي بخدمتك. هالألوهية سكنت فيك، أقرب إلك من حبل الوريد، لا تروح بعيد. سحر وشعوذة، شيلوا كل هالكتب، الأبراج، مدري شو هو، كتب الطبخ، الأسرار، مدري إيش، شيلوهم كلهم من بيتكم. كل يوم في عيد، عيد البي وعيد الأم وعيد المدري شو هيدا الأحمر، وعيد وهالبرامج بنحطها هي الأحمر بالخط العريض. يا عار العالم انت، لا مالك ولا مكتبة انت، بس حركاتك وشكلك وبتجيب هالناس وبتجرش وبتبهدل، وكلهم هيك منحطين. وصلتوا لهالنحطة، سكرون وتحترون، غسلوا دماغكم كل يوم من كل اللي بتشوفوه بالنهار، وقعدوا من عشية قبل ما تناموا رحوا الكتاب بين ايديك. ما يكون كلام لا يتعدى اللسان والأذان. بدعي لك كل يوم قبل ما انام. خبرتكم اجت وحده، شو جاي تعملي عندي؟ قالت لي جايبت لك دولار فيها تسكن بنتك بنتي عندي. سكرت الباب طبشت ومرديت علي وحده ميته. emotion، شيلوا هال emotion، هالانفعال بلا فعل. كان اسمها انا فاعل، صار انفعال. هيدا المرض عند أمة العرب، ما في رحمة. جيب الرحمة، جيب compassion محمد، وما أرسلناك بالجمع إلا رحمة للعالمين. شو صار عندنا؟ رجمة. كنا شعب، صرنا شعب. وقعت المؤامرة وقبلناها، حطوا الكبت الجنسي، يلا ورقة توت ورقة توت ورقة توت ورقة توت، وفلتوا. هلا خلاص جيبوا الهوت دوغ والواوا، يحطوا دعايات وهزوا هيك، ولبسون جينز مخزق وابيض ومدري شو مقدوح وهيك، وبتهزوا بالطرطق بالصرمية. هاي بتشوفوها بامريكا، شي وحده ماشيه بالطرطق ونافخه شفافها؟ ممنوع، ما في حدا، ما بيحترموك ابدا اذا شافوا شكلي، حتى شعرك منفوش ومصبوغ. قروا كلمة المنفوش في القرآن الكريم.